اهلا الفلاح. وانا نسيت العقيد. خير، لاباس عليك؟ خير ودم. هاني، واش واقفة في جنب ال chantier هنا؟ واش الحقي ورا نخمو في الطريق. اي، اش تقول لهاد الناس هادو اللي تيدوزوا على الطريق وجميع المناطق ديال الطريق مقطوعا؟ دابا انت ولد المنطقه، عارف الطريق اللي مفتوحة واللي ما مفتوحاش. الطريق ديال الحوافه، الحوافه مقطوعه. مقطوعه. ولاو تيجوا عندنا من هنا الطريق، والناس اللي نطلبوا الناس الحيطة والحذر، لحقاش هاد الطريق راه مسرحه، ولكن الواد اثر عليها. شي حفاري، الناس ما عارفينهمش كيف بحال ولا المنطقة بالنسبة لهادي، فهمتي؟ اللي غادي هو وليداتو وغادي يشور. يشور. نتمنى لهم طريق السلامه، حيت بنادم لما كان براني وجاي دابا تيبان لك ال chantier مقاد، ولكن من التحت راه ضاربوا الماء من التحت بحال هكا، فهمتيني؟ الناس اللي ما عارفينش يقول لك ال chantier راه مزيان. على باش بغيتك توجه للناس ال message، تقول لهم حاولوا ما امكن اي شارع بان لك في هذه المنطقة ديال الغرب الناس يمشيو بشويه. بالخصوص دابا انت هاد الناس ديال المناطق ديال درقاوه عارف هاد البلايص اللي مقطوعين. لحقاش الناس ديال ديال فاس وديال مكناس وديال طنجه كلهم ولاو يدوزوا منا. الطريق مقطوعه، ما عندهم من يدوز. ما عندهم من يدوز. يدوزوا من هنا من توصلوا للدرقاوه، الحيطة والحذر. لازم يشور شويه. بنادم كنت غادي مسافر، بخصوص مع رمضان هذا بنادم اكتضاد وتيبغي بنادم يزرب على الفطور. راه اللي مكتبها لك الله هي اللي غادي في رزقك. شوروا شويه، وقت ما وصلتي غتفطر، ودير تميره معاك، حليب ديروه في الطوموبيله، حضر صيامك. والجوامع الحمد لله، بلاد الاسلام راه هي المغرب ديالنا، فيما ولاك حبس وصلى وفيما صليتي راه غتلقى الفطور، فطر مع راسك. حنا راه درنا له واحد العويدات وحجيرات باش الناس ما يروموش لها، نحس هنا محفورة. محفورة تحت في ال chantier. ال chantier. حنا راه درنا على الباء حسب ديالنا. وطريق السلامه.